خويا امين، الله يحفظك، ممكن تقول لنا شي موقع يقدروا يربحوا منهم عملات الكترونيه؟ السي عبد، المهم عبد الله اللي طرح عليا هذا السؤال. العملات الرقمية اخويا، تدخل site وبقى تربح من الاعلانات وهذاك الشيء، هذاك الشيء انا كنعتبره نصب واحتيال، وراه سبق ليا وشرحت المسالة كي دايره. اخويا، بغيتي تدخل المجال العملات الرقميه، عندك جوج الحوايج: يا تدخل في التداول، شري وبيع، يا تدخل في مجال التعدين. ومجال التعدين تيخصو راس مال كبير، ومجال ديال التداول تيخصو كذلك راس مال. اما هذه المسالة الخوت، اي واحد كيشرح لكم، انا ما تنقول لكمش، انا في 2011 و2010 كنت تنشرح هذا الشيء، ولكن 2010 و2011 مجال العمل على الانترنت انا بالنسبة لي جديد، باش ما نكذبش عليكم، انا بالنسبة لي جديد، ولكن الهدف ديالي كما هو كان والباقي تن partager مع الناس. كنت انا فهمتي دولار وهذاك الشيء، ولكن دابا ما بقيتش انا زعما ماشي ما بقيناش كنديروا هذاك الشيء، mais عرفنا القوالب ديال هذاك الشيء. شوفوا الخوت، اي واحد تيشرح لكم موقع، دخل شوف الاعلانات، شوف الفيديوهات وغتربح الدولارات، هذا الموقع هذا tout simplement فوت عليك هذاك الشيء. هذوك الناس اللي صوبوا هذاك ال site راه ناس اللي هما مداوزين في النصب والاحتيال. ما غاديش تجي انت، فهمتيني، يعني هو تيشوف المصلحة ديالو، ما يشوفش المصلحة ديالك انت. كيدير لك واحد القالب. دابا كاين جوج النصابه، انا تنعتبرهم نصابه لانهم نصابه. لا هو bon نصاب ما نصابش، المهم كان المهم الاول نصاب والثاني ما عرفتش انا سميه، انت شوف انت واش نصاب ولا ما نصابش، المهم المسالة راجعه لك. الاول اش كيدير؟ كتجي انت كتدخل، كيشرح، كيجيو هما عند شي يوتيوبر اولا كيجيو عند شي blogueur اولا كيجيو عند شي page، يقولوا لها هاكي 600 دولار ولا 1000 دولار كتبيع علينا. كيجي داك اليوتيوبر كيبقى يشرح لك هذاك ال site وكيوليك تيوريك اثبات الدفع. راه عمركم ما تثقوا ديك زائد اثبات الدفع، باش نكون معكم واضح، لانه ملي كيجيو عنده تيقول ليه شوف غنصيفطوا لك واحد 10 دولار ولا 20 دولار من ال compte عندنا لل compte عندك باش تقول لهم انت اثبات الدفع. كتدخل انت كتشوف، تيقول لك اخواني ما شاء الله اليوم راح نوريكم حلقة جديده، واليوم اوريكم موقع زيتوتيس. زيتوتيس موقع لربح الدولارات، ما في شيء، فقط تفتح الاعلانات وتشوف الاعلانات وبعدين تربح الدولارات. شو هاي يتبع الدفع الاول وهاي يتبع الدفع الثاني وهاي، راه هما متفقين معاه تا يصيفطوا ليه هو الفلوس باش يجي لك اثبات الدفع. انت تقول اثبات الدفع، هذا السيد راه حتى حنا تنثقوا فيه، الله يسخر. كتمشي انت كتسجل مزيان، ملي كتسجل اما غتجمع 500 دولار 400 دولار وفي الاخر ال site كان هنا بيوقع لك بحال خونا اللي قلنا انه تيبيع الضمير ديالو على والو، يعني مشاو لك فلوسك. هذا واحد، يعني ال site راه ال site بغى يسدو ويزيد بحالو، السلام عليكم، ضرب الصريفه مشى بحالو غبر. يا غيدير معاك واحد القضيه، هاد الناس تاني اللي شوية فهمتي تينصبوا بما يرضي الله، هادو تينصبوا بما يرضي الله. ما هو ما يرضي الله؟ كيقول لك انت غتشوف الاعلان غنعطيوك 0.0005، OK، غتشوف الاعلان غنعطيوك كل اعلان شفتيه غنعطيوك 0.005، وتيقول لك اقل مبلغ للسحب، اقل مبلغ للسحب 50 دولار. بالله عليك، شحال خاصك باش تجمع 50 دولار؟ شحال خاصك باش تجمع 50 دولار؟ غادي شوف اش غيوقع لك، انا نقول لك اش غيوقع لك. غادي تبدا تتفرج اليوم الحماس، النهار الاول، النهار الثاني، النهار الثالث. ولدي اش كدير؟ با انا خدام في الانترنت، انا با ما تصدعنيش انا خدام. لا لا لا، تطلعوا لك ثاني شي فيديوهات فاضحه فاحشه. اش كدير مسخوط الوالدي؟ واش هذه خدمة؟ هي با راه هذه خدمه، راه حنا دابا راه داك الشيء راه انت ما غاتش تفهم هذا الشيء الوالد، حنا راه دابا خدامين الله يرحم الوالد وخلينا خدامين. غيقول لك باك وابلي هاد الخدمة زوينة هكا في هاد الفيديوهات هكا تيفتحوا القلب، اجي نخدموا معاك ولدي حتى حنا. انت صيدتي باك حتى هو دخل. على العموم دخلتي انت وباك قاعدين تتفرجوا في داك المسخ، ومني تجي امك فهمتي اش كدير الحاج؟ الله يهديك، راه هادي راه الحاج راه هادي خدمة على الانترنت، ياك ولدي يا الوالد هادي خدمة على الانترنت. على العموم غادي تتفرج انت وياه في هذاك الشيء، وفي الاخر غادي شحال غادي تتفرج؟ النهار الاول، الثاني، الثالث، الرابع، الخامس، السادس، دوز السيمانة الاولى غتلقى راسك ربحتي دولار. الدولار شحال كيساوي هنا؟ 8 دراهم. يعني كون مشيتي لباب الجامع، والله انا متاكد غتمشي لباب الجامع. شوف اخوك الافريقي اللي تيكون في، حنا كلنا افارقه، mais راكم عارفيني علاش كيداوي. papa donne-moi un dirham، papa donne-moi un dirham، تيدخلها مسخوط الوالدين، تيدخل 40 دولار 50 دولار في النهار. papa donne-moi، maman donne-moi un dirham. انت راك تتربح 8 دراهم في العام، كتضرب 8 دراهم، تضرب 8 دراهم في السيمانة. واش ما تمشيش تلبس السروال مقطع وتمشي تطلب حسن ليك؟ كان افضل. هذا ضرب معاك من هذه النقطة وضرب معاك من النقطة الثانيه، ضرب من الشركات الاستشهاريه، لانه هو ad network كيجيب شركات. دابا داك الاشهار اللي كيبان ليك كيمشي هو يدير اتفاقيات مع شركات. تجي انت مثلا بغيتي تبيع هذا المكان، نديروا لك ليها الاشهار، تخلص من عند مول الاشهار، خدا الفلوس من عند مول الاشهار ودا لك فلوسك انت مربوحه، نصبه حلاوه، فهمتيني؟ وما عمرك غتكمل انت، وهذا ما غيكملش، وهذا ما شكون اللي غيبقى يضرب 50 دولار، يتسنى حتى يربح 50 دولار؟ شكون هذا؟ فهمتيني؟ يعني المسالة خويا غير تضيع وقتك، انا تنقولها لك من هنا. يعني هذا الوقت اللي غتضيع، en parallèle غتلقى واحد الولد ف l'âge ديالك ولا واحد السيد ف l'âge ديالك، سواء كنتي كبير سواء كنتي صغير، بحكم دابا ولا عندي تواصل مباشر مع الناس، يعني كيجيو عندي ناس كبار في العمر وناس صغار في العمر، يعني سواء كانت عندك 40 عام، 50 عام، سواء كانت عندك 16. في نفس الوقت كاين واحد السيد كيتعلم un domaine، كيمشي يقرا un domaine، ماشي مشكل، كيخسر ويطيح وينوض ويتقاتل حتى تيوصل. فهاد هادشي اللي ننصحك به اخويا. اما هذيك البساله ديال هذا راه غتبقى غير.